معقول فريد الأطرش عمل كده؟ اللي عمله فريد الأطرش في الموقف ده صعب إن حد يعمله دلوقتي. اللي حصل إن فريد الأطرش معروف بحبه للجمهور ومعاملته الطيبة لأي حد معجب بيه. هند رستم بتحكي في أحد الحوارات ليها إن فريد لما عزل وسكن في الزمالك كان في واحد بيقف له يوميا يبص عليه من بعيد ويشوفه لحد ما يركب عربيته. وفي يوم قرر انه يروح يسلم على فريد بنفسه، لكن مساعد فريد رفض وقال له امشي. بس البواب اخد باله من الراجل ده، قال له انا بحبه جدا، ولما عرفت ان هو جه سكن في العمارة دي وانا بسكن في العمارة اللي وراكو فوق السطوح، بقيت اعرف مواعيد اللي بينزل فيها وبقف استناه علشان ابص عليه واشوفه. بس فريد لما عرف اندهش جدا وقال له في حد بيحبني للدرجة دي وبيعمل عشاني كل ده؟ اخد البواب وقال له لازم نطلع حالا للراجل ده. ولما الراجل شافه حضنه فريد الأطرش، قال له انت بتيجي كل يوم عشان تبص عليا، كان لازم انا اجيلك المرة دي. وقال له انا بستمد طاقة النجاح منك ومن كل